حتى انا كناخذو. هي تقول لي واش كتصور؟ والله الا كنصور. الا بغيتو تطيحوا الكرش الشحمه، والله حتى هانتوما شوفوا صوفيا وشوفوا منال. دابا شحال نقصتي؟ شحال نقصتي؟ شربات لا سليم. تانا عطيني وحده، تانا عطيني وحده. انا تا انا نفعتني اختي في الكرش الوحيده، انا نفعتني في الكرش قسما بالله. ما عندي ما نقول عليك، تبارك الله عليكم. شوفوا ليا منين تاخذوا ال produit، هي ال certification ديال l'ONSSA، ها هو هاد النمرة طابيوها وغتشوفوا واش déclaré ولا لا. déclaré وكاين في les parapharmacies ولا les pharmacies. produit واعر واعر واعر. صافي اخر اقسم بالله. اخر فيديو شحال باش درنا؟ خلي صوفيا تهضر. قسما بالله راه خوفه. قبل ما نبدا ديتو سولت غير التنقية، قال لي صوفيا راه مزيان. اكبر دليل كوارانا مستخلصه من القهوة ياك، كتعاون الخوف على حرق الدهون، surtout دوك اللي عندهم مشكل ديال الشراهه. بلاتي بلاتي، شحال كنتي كتوزني؟ حيت كنتي واحد 120. لا قل شويه. بصح؟ كانت فيا 113 وشديت. لا، في الاول كنت كندير شوية ديال الرياضة مرة ندير ريجيم مرة ما نديرش ريجيم، ولكن ملي خديت هازان قررت نطيح ما شاء الله. وزيانيتي. 20 كيلو. زيانت ما شاء الله. ياك، كيفاش تلقينا اسماء قبل. زيانت والله حتى زيانت. انا قلت لها بعدا فينا هي الشحمه اللي كانت في الدبعان دابت، قالت لي كتذوب الشحمه ديال بصح. ما شاء الله عليك. والله انتم شوفوا كي كتبان حدا منال تقريبا. هانتوما. انا اللي شجعتها حيت بقات كتقول لي تخاف les produits. شوفي على حسابي انا راه 3 سنين ولا تناكل، واش غادي نغامر بها؟ بقيت تشوفي غير منال تعطيك ال courage. عجباتني. اخر مرة فاش تلقينا قبل راس العام. شحال شي سيمانه. عرفتي انا بحال قلتي. تقول لك تقريبا 15 jours. كاين الفرق ولا ما كاينش؟ كاين الفرق. اكبر دليل في ال vlog ديال اسماء. لا لا لا، وفي راسك بعدا من الفوق بزاف. شوفوها مع منال، لا هبطات والله حتى هبطات. ضحوكيه، قولها وضحك عليها. باقاش انا غتشوفوا le look final. برافو عليك، الله كنوعدكم ان شاء الله ال look final شي shooting. اللي كيقتلوني دوك اللي كيديروا الاشهار les produits ديال الضعف وكتلقاي صاحبتها البيضاء اللي كتلقاي كتقتلني كتقتلني. منال بعدا une fois ضعافت ما شاء الله. تا بنت اختك، بنت خالتك. بنت خالتي. شحال ضعافت حتى هي، شفت هذاك النهار. شي نهار نبينها معاها. شحال من وحده درت فيها النفس. اللي كتقول لك لا انا ما نحتاجش، انا غير ضعيفه. واخا ضعيفه، الكرش بعدا ديال l'opération césarienne ما كتحيدش، impossible تحيد. الحمد لله واخا والده ثلاثة المرات ما عنديش الكرش. شو قلتي لي منال البارح؟ صدمتيني. راني والده ثلاثة والاخرى ب césarienne والحمد لله ما عنديش، ولكن سليم عطاتها لي دابا صوفي. اجي نقول لك واحد الحاجه، لاحظتي ان الكرش ال césarienne ما كتحيدش، ماشي بحال الولادة الطبيعيه، لاحظتي الفرق؟ وانا واحد ولدت سلمى normal، ولدت ملاك normal، كانت مشات ليا الكرش. جنة قالت لي هكا من التحت. شتي؟ لا لا تفضل. زوينة اختي اللبسه ديالك. لبسه من عند مانويلا لبس. بصحتك. اللبسه اللي لابسه تاتي. oui بصحتك. بالصحة والراحة، جيتي غزالة. راه اسماء من الكليانات ديال الثوب اللي بغيتي. كلشي انا ومنال كليانات ديال مانويلا. حتى انا راه نولي كليانة ديالك ان شاء الله. صايب طالع لي الدم البارح، خسرت الريال. عرفتي شنو هي خمسة؟ شوهوم ما علينا. لا ما تفكرينش. ما صوفيا دابا غتاكلي ولا ما غتاكليش؟ اصلا بعدا نكون فيه الشايه. انت ما بغيت تاكلي. ولكن نقدر ناخذ mais ما نفري شويه، ولكن هو ما فيهش الجوع. voilà، راه هادشي اللي كدير ما كتخليش لك الاحساس ديال انك فيك الجوع. ايوا تبارك الله عليك. شوفوا ليا ما شاء الله، صراحة بوندا ما عندنا ما نقول، ما عندنا ما نقول. يا سلام، اللي بغى البنه يجي البوندا. المشكلة بغينا وفي الاخر ما غناكلوش. تشربين سليم ديك الساعة ما شربتيش غير سليم. انا نهار تيت بوندا راه ما يمكنش كنبقى ناكل فوق. انت احمد نهار قلت لي كرشي تفرقعات وباقي كناكل. واهلا البنات، شوفوا معايا اش غيكتب. نبدا لكم الكماله ديال هذا ال vlog مع 7 وقسمين. عاد كتاب مكتوب انني نكمل ال vlog، وهذا ال vlog بعدا بديتو بعدا مع مانويلا في الرباط شي 3 ايام دابا هادي ولا 4 ايام، ولكن اختي ما عندي ما نديرش، جهد لا جهد الله ما كنساليش. وبناتي ما شاء الله عليهم، قال لك تعطلتي ودوزي جيب لنا les jouets. دزت ليوبي دابا خديت لهم les jouets. المهم هادو قفيطنات وداك الشيء. المهم دابا تعرفوا كلشي ان شاء الله مع جايين مناسبات. يا سلام، شنو بغيت نقول لكم؟ نسولك واحد السؤال. الله يسمعنا كلام الخير. خلاني هاد الهضرة. لا لا، دابا بصح نسولك، والله الا بصح نسولك. دابا مثلا مثلا. قلت لماما مثلا تزيرنا، دابا حنا في المحل الجديد تزيرنا وما عندناش باش نكملوا مثلا الاصلاح، او لا داخله عندنا شي سلعه وصعيب اننا نكملوها ولا شي حاجة، ونقول مثلا لماما ماما عطيني ذهبك اللي عندك نبيعه. بصراحة كتوقع منها غتقول لي هاكيه وبيعيه، او لا ما غتسخاش به كاي مرة، او لا شنو؟ اول حاجة انا ما نبغيش ناخذ الذهب ديال ماماك، ما نرضاهاش لراسي وما نرضاهاش ليها. ثاني حاجة ان ماماك ما تقولش لا، فهمتي؟ انا عارف ماماك وعارفه التفكير ديالها حتى هي كي داير. حتى هي مسكينه. حنينه. حنينه ماما ودرويشه وحاجه ماشي ديالها، وهي تشوفك مزيره واخا زعما وتقول لك هي حاجة ما كما قلتي حاجة ماشي ماشي ديالها. محطوطة لاش في القلب. اه والله العظيم. انا البنات راه غير زعما اقتراح، حيت انا دابا غادا ندير لها واحد ال cadeau، واحد الهديه، وغير اقتراح قلت حيت انا الصراحة بغيت نعرف ماما شنو غتقول، وغادي نصيفط لها audio وغنقول لها ماما بغيت نقول لك بانني تزيرت وشي سلعه راه واقفة ليا خصني ندخلها، خصني فلوس، عطاني عافاك، عطاني les bracelets ديالك نبيعهم نفك بيهم. تقول لي هاكيهم سيري بيعهم. تجبد كلشي هي كاع داكشي اللي عندها. فاليوم انا جاية نفرحها. كانت الشهوة ديالها في واحد السرتله دق ديال البرا كانت محمقاها، ودفعتها sur commande بالعبار ديال ماما exact، دفعتها باش نجي ناخذها. دابا انا دابا كنشوف غير احمد فين stationné. station موقعتها ولا صايب فيها. مزيره ال centre ديال عامر. بزاف. غنساينو فين stationné احمد وغنطلع باش نجيب ليها واحد مولاتي السرتله. انا فرحت، انا حين عرفت انا ماما غتفرح فرحت، فغادي ن partager ها معاكم. قولوا لي قبل ما ننسى نتوما في les commentaires شنو كتوقعوا من الامهات ديالكم الا طحتوا في شي محنة وزعما vraiment واقفين على فلوس، واش الام ديالكم غطيح عليكم وتبيع اللي موراها وقدامها واخا مسكينه يكون ما عندهاش، اولا كتظني ان واخا انا الصراحة متاكدة ان اي ام كتبغي وليداتها راه غتبغي تضحي على وليداتها، تبيعتها دارها الا اقتضى الحال، الا كانوا وليداتها خصهم شي حاجة، هذه هي الام، هذه هي الحنان ديال الام. فاجيو تشوفوا معايا السرتله اللي اختاريت، واش انا ذواقه ولا لا. ما شاء الله ما شاء الله، يعني مفاكشي بحالي هذا غزال. انا ما ضغط هنايا، ما نطيح لك هنايا الكريم. مرحبا. سلمى كيف امك؟ قول لي كديري الوجهيه normalement دابا غدا عيد ميلاد مالك ياك؟ غدا عيد ميلاد. عيد ميلاد ديال مالك غير. نخليهم لك. الصراحة غير غادي شوفي بالنسبة اللي كيبغي هكا وهكا كلو oui. كاين الصح ما كيتقطعش غير تيري ها نتصر نتصر. شتي والله يقول ما كنتش تايقه في السلعة كاع ما نديرها. شوفوا هذا الناس هاد الموديل اللي عرفتهم دابا ديال البيبان نيوني حتى اللي خديت الصراحة. غزال اللي خديتي حتى هو غزال. هادو des motifs، كل واحد والشكل ديالو، ils sont كل موديل. كل موديل. هادو هما اللي خديتها البنات الماما، فني تستاهل. هانتوما هما هادو الدقليبه البنات، باش عجبوني جبتهم ليا صراحة sur commande، دارتهم ليا من الداخل باش عجبوني، عامرين ما مشبكينش، ولقيت حتى الخويتم وقلت علاش لا ما نكملش ليها حتى في الخويرات، تستاهل. هانت خويتم حمقني، اثمنه raisonnables، وانا نقول ناخذ لها نفرحها شي حاجة اللي زوينه. قيست بهذا حيت ماما ديالها ديال هنا كيجيني هنايا، donc جمعي ليا ليها هادشي راه ديالها ماشي ديالي. هادشي ما شاء الله راه سلعتها يلاه مدخله، ديما عندها الجديد. البنات المهم ما غتفهموا حتى شي حاجه، هادشي مخربق شي شويه. normalement حنا اليوم فين كنا احمد؟ كنا في l'anniversaire ديال مالك. ان شاء الله من بعد هاد الفيديو غادي تشوفوا l'anniversaire كيفاش دازت عشية كتحمق. ملاك عرضت على صحاباتها ديال l'école وداك الشيء، دازت عشية زويونه. normalement هاد la vidéo هذا normalement كنت ولا نديرو قبل، ما كتبش. اليوم قلت لحمد الصراحة كنت غنعطيه ليها، نعطيها ال cadeau البارح، شوية قلت لحمد حتى الغدا على اليوم الصباح ما كفانيش الوقت نهائيا، ما ساليتش. فدابا غادي نعطيها. انا خديت هادي، شوفوا شحال فنه، شوفوا شحال فنه الديكور ديالها ديال الباب، كتحمق هي و les boucles ديالها. شوفوا les boucles ديالها البنات، هما على شكل ديال باب اللي دابا tendance، وهادي حتى هي الشكل ديالها ديال باب فنيونه. المهم هانتوما معايا ندير ماما هاد المفاجاه، انا متاكدة غتفرح حيت هاد البراسليات كانوا محمقينها، هاد السرتله كانت محمقاها والصراحة فنه. المهم قلت لكم غنصور لكم شي حاجه، صدقت هبطت عند البنات كانوا باغيين يطلعوا عندي، قال لك لالا يفتحوا لي cadeau. هادشي غنبارطاجيوه معكم الفيديو الجاي. اجا ماما، اجا ماما، فين جالسة؟ صاحب لها غتحل les cadeaux مع البنات. اجي بغيتك واحد الحاجة في واحد الموضوع. جلسي هنا، جلسي جلسي، شي حاجة بغيت نقولها لك صافي. المهم الصراحة بغيت نقول لك واحد الحاجة قدام المتتبعين، انا بعت لك ذهبك كامل. الصحة والراحة، بغيتي الصحة والراحة. دابا ندير واحد اللعبة انا وياك، بلاتي غتختاري واحد فيهم راه خاوي، واحد فيهم عامر. بلاتي ها بوسي ديالو. دابا تحتي في الخاوي ما نعطيكش العامر، انت ورزقك. ما ذكي عقلتو نهار جبت ليها السلسلة وقالت لي، قلت لها شنو تختاري واختارت، قالت لي هذا باينة نقرا وهذا باينة دابا نزقها. يلا. خدامة مع الدايبي. كانت خدامه مع الدايبي. قالت لي 1 2 اختاري. بسم الله. هذا اختاريتي الخاوي يا صاحبتي. معليش. عدا زهري. إلا ما كتبش ماشي مشكل. هذا بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شكرا، الله يرضي عليك بنتي. ايوا راه هذه خاوية. معليش. نحلوها نشوف اش فيها. الا بغيتي. اوه. لا. أوه. لا، الله اكبر. الله يرضي عليك بنتي. الصحة والراحة، بصحتك. الله يعطيك الرضا. هانتوما البنات السرتله اللي وريتكم، نتوما خلاص كنتو معايا واختاريتو معايا وشفتو معايا. خديت لها 5، normalement كنت باغا ناخذ لها 6، ولكن السادس جاني شوية كبير فقلت ناخذ لها 5 وحتى يجيني السادس على قدها. شوف سريتلا صراحة كتحمق، هماويه هماويه. دابا هاد الدقليبه هو اللي كانت ماما عاجبها. خاوية هاد اليديده. خاوية. الناس بسم الله نبداو بهذا، حيت انا ما عمري كان كيسحاب لي البنات ان السرتله كتبدا من الكبير للصغير. لا وهادو ماما صراحة هادو هما ديال l'âge ديالك ياك البنات، هادو هما ديال l'âge ديالها. هادي دابا هاد السرتله قدام المتتبعات ديالي ما تفرطيش فيها، هادي بقاي تفكريني بها ياك. صحتك. لا جا فيها جا فيها لا رحمه ليها. لا زوينين الصراحه، هادو اللي كانوا زمان. كانت البرا. دكات البرا. شوفوا لي الزاز، شوفوا لي دابا الضحكه، الضحكة قبيلة كانت غير نص ابتسامه، لا دابا شوفي ما نكذبوش على راسنا، الذهب كيطلع ال moral. انا فاش خديت انا لا انا شخصيا فاش كناخذ شي حاجة كنفرح. شوفوا لي ما شاء الله كي جاها ماما، شوفوا لي ال bracelet ديالها كيحمق، شوفوا لي يا سلام. صراحة ما كاين ما احسن من الحاجة البلدية ماما. هذاك الرومي تاعي كيطلع في الراس، كيطلع في الراس. شريتهم بالعشاقه ولكن طلعوا لي في راسي. كنت جبتهم ليها ولكن طلعوا ليها في الراس، ولكن هادو ديالي انا عاوتاني لا يعلى عليهم. حتى هما منيضر ديالهم. ايوا بصحتك ماما. يعطيك الصحه. شي كلمه، شي كلمة دابا باليد، شي كلمة قلت لها شي كلمة ولكن باليد. الله يرضي عليك. امين. انا هاد الضحكة اللي كنقلب عليها. عمرك. امين. ويخليك ليا. امين. ما تجيبي لي شي مضيمه. وعلاش لا؟ قال لك غير حلم وتمنى وتسنى. ان شاء الله. ان شاء الله طول عمرك ربي يخليك. بالصحيحه ربي ونشوف يخليك. كيف ربي بغيت يا يخليك ربي. وخوتك يا بنتي. امين. شي ربي حجه يخليك إن شاء ان شاء الله، ولا شي عمره اخرى ان شاء الله يا بنتي. باذن الله يا ربي. الا كتب الله ولا عيطت لينا ديك البلاد. ان شاء الله. هاد العام راه هي اللي ما بغاتش تمشي. عيانه شويه، عيانة. ماما مريضه شي شويه، la tension وكانت عيانه شويه، واحد الركبة ديالها كضرها. قالت لي ما قديتش يا بنتي نمشي. وشنو قالت لي؟ قالت لي الفلوس باش تصيفطيني غير عطيهم لشي حد ونويني بحال مشيت درتها. الله يقبل، راكي عارفه اش كندير. الحمد لله داكشي اصلا اللي موقفنا وعطينا السر وكل شيء، فداكشي علاش ما بغاتش تمشي. ايوا ها هي السريتله ياك، هادي اللي كنتي عاجباك؟ هذه اللي عجباني. هادي اللي عاجباك. ايوا بالصحة والراحه. ها هو ال reçu ديالك. ربي عليك يا بنتي. هادي كنت خديتها ليها البنات، خديتها ليها من عند دياميس، صراحة عندها حتى هي الذهب زوين. بالصحة والراحه. جبدي ال reçu ديالك. وصافي دابا جبدنا. خليه عندك، ربما نقول لك غادي نبيعها. معلوم نعطيها لك. مسكينه. شوفي يا ماما، فاش بدينا الفيديو سولت احمد، قلت ليه دابا بصراحة الا قلت لماما نبيع لك ذهبك راني مزيره ولا شي حاجه، واش تبيعو ولا لا؟ قال لي احمد والله تتقول لك ديه. نهار كانت مزيره مع القهوة وداك الشيء قلت لها كله يتباع. ولا ما بعتش، ما يبغيش احمد، وحمد حتى هو. ماشي مشكل، مالنا حنا واحد. وي وانا براسي راه فاش كنتحز عليه والله يا البنات ما تنعقل عليه ولا كنربي عليه كبده. فاش كيتزير علاش كيدير الناس الذهب؟ تيديروا كيتزين به، ولكن في نفس الوقت كيجمع فيه فلوسو. الا جات الحزه كتلقايه بجنبك. وانا نفضل البنات اللي كيتفرجوا فينا دابا، عوض ما تاخدي الحوايج والشراوط والمكياجات والروايح، شوفي ناخدو ذهب. ذهب نهار نتحز ونبغيه غادي نلقاه. ايوا بصحتك ميمتي، عقبال شي سرت الاخرى ان شاء الله. غادي تجسرات بزاف، بارك عليك. بالصحة والراحه، بصحتك.